يلا. انا حد الابطال الصواب. سبع. حد الابطال الصواب يعني. والله عمو بطل بطل. حبيبي متضاحك من الاخوات الشيخ. صور تعال صور. بابا صورنا عود انا ما ادري. صور عدي. طبعا هذا مصاب ضربه بكسريه بعينه، هاي القصة ما اجت بعينه، بجفنه العفو مو بعينه. يلا تعالوا. هاي طبعا ساحة الوثبه.